مرحبا بك في المدرسة البابلية. في هذا الفيديو سنتعلم أداة Audience Insights التي تساعدنا في تحديد عملائنا المتواجدين على منصة الفيسبوك. نبدأ الدرس. أولا، نذهب إلى مدير الإعلانات. إذا لم يكن ظاهرا عندك، فاضغط على عرض المزيد وابحث عنه. اضغط على العجلات المسننة. اضغط على أدوات الأعمال. اختر رؤى الجماهير. إذا أردت أن تعرف إحصائيات الأشخاص المعجبين بصفحتك، اضغط على المستطيل الأسفل. أما إذا أردت معرفة خصائص جمهور جديد، اضغط على المستطيل الأعلى. بالنسبة لي لا أمتلك أي معجبين، لذلك سأختار المربع الأعلى للتعرف على عملاء المحتملين. لاحظ أن الفيسبوك يعطيك إحصائيات الولايات المتحدة الأمريكية تلقائيا. هنا يخبرنا أن عدد مستخدمي الفيسبوك في أمريكا بين 150 مليون و 200 مليون. من هذا المستطيل سنختار العراق، لأننا نعتقد أن جمهورنا هم من المتواجدين في هذا البلد. الآن يخبرنا الفيسبوك بأن عدد العراقيين الذين يستخدمون الفيسبوك يتراوح بين 15 إلى 20 مليون. 27% منهم نساء، و74% منهم رجال. النسبة الأكبر منهم تتراوح أعمارهم ما بين 25 و 34 عاما. 48% منهم متزوجون، 4% مخطوبون، 7% مرتبطون، 41% هم العزاب. ومن هنا تستطيع معرفة المستويات التعليمية لهم، وهذه هي أهم المسميات الوظيفية لهم. ومن هنا تستطيع أن تحدد عمرا معينا، ومن هنا تستطيع تحديد جنس معين. من هذا المستطيل تختار الاهتمامات. نحن نود أن نستهدف المهتمين في التسويق الرقمي. لاحظ أن عدد العراقيين المهتمين بالتسويق الرقمي بين مليون ومليون ونصف. 35% منهم نساء، و65% منهم رجال. النسبة الأكبر منهم تتراوح أعمارهم بين 25 عاما و34 عاما. 50% منهم متزوجون، 40% عزاب، 5% مخطوبون، 5% مرتبطون. هنا تظهر مستوياتهم التعليمية، حيث النسبة الأكبر منهم من خريجي الكليات. وهنا أهم المسميات الوظيفية. بالضغط على تسجيلات الإعجاب بالصفحات، تظهر لك أهم الصفحات التي قاموا بالإعجاب بها. بالضغط على الموقع سترى المحافظات التي يتوزعون عليها. نلاحظ أن أعلى محافظتين فيها أشخاص مهتمون بالتسويق الرقمي هما السليمانية وأربيل. اضغط على النشاط وانزل إلى الأسفل. سترى أن 91% من المهتمين بالتسويق الرقمي يستخدمون الهواتف المحمولة، وهي النسبة الأعلى من بين باقي الأجهزة. كذلك أن أغلب مستخدمي الهواتف المحمولة يستخدمون نظام أندرويد، ونسبتهم 71%. اكبس على إعدادات متقدمة. من هنا تستطيع تحديد اللغة. سنستهدف المتحدثين باللغة العربية. ستلاحظ أن نسبة سليمانية وأربيل انخفضت، لأن سكان هاتين المحافظتين يتحدثون اللغة الكردية. من هنا تستطيع اختيار الحالة الاجتماعية.
من هنا تستطيع تحديد المستوى التعليمي لجمهورك. من هنا تستطيع تحديد الوظائف التي تريد استهدافها. من هنا تستطيع تحديد الأشخاص الذين لديهم عدد محدد من الأطفال. الآن سأخبركم بجمهور المستهدف. أولاً، هم من الرجال، سأستبعد النساء لأن نسبتهم أقل. ثانياً، أعمارهم بين 25 و 34 عاماً. ثالثاً، المستوى التعليمي هم خريجي جامعات. رابعاً، هم من بغداد، مع أن نسبة المهتمين بالتسويق الرقمي في سليمانية وأربيل أكبر، لكني أرغب باستهداف بغداد. خامساً، هم من مستخدمي الهواتف المحمولة، لأن مستخدمي الحاسوب قليلون. سادساً، هم من مستخدمي نظام الأندرويد. وفي فيديو لاحق سنقوم بعمل إعلان ونرى نتائجه. وتذكر، التدريب هو أفضل المعلمين.